فاش كنشوف اشنو واقع في سوريا وكيفاش ان الناس مساكن ماتوا لهم ولادهم عائلاتهم وديورهم رابوا، فكنبقى كنقول علاش هادشي مازال كيوقع في 2020. واش ما استفدناش من كاع دوك الكوارث اللي دازوا علينا؟ كتعيا تقلب على شكون السبب، في الاخر كتلقى بلي كاين واحد النسبه صغيره ديال الناس اللي عندها العاقه في هذا العالم وهي اللي لعبه بينا كاملين. الفلوس خلات هذه الفئه انها تقتل ناس ابرياء وتشرد الالاف والالاف والالاف ديال الملايين ديال البشر في العالم كامل، وما وقفوش غير هنا، حيت فهاد الوقيته فاش كتسمعوا فيها الصوت ديالي فراهم كيقتلوا الام ديالنا كاملين اللي هي الارض اللي حنا عايشين فيها. شي مرات كنقول علاش العالم ساكت على هاد الناس، وكنشوف في جنبي وكنلقى بلي للاسف الشديد العالم مشغول. ما علينا. الحلقه اللي دازت كنت تلاقيت مع ابو ياسير اللي كان داني عنده للدار ديالو ورحب بيا احسن ترحيب، ومن بعد ما كلينا كان داني عند الدراري اللي غنريح عندهم ديك الليله. يدور العالم بس بدون نقد، المواصلات ببلاش بدون نقد، يعني ياكل معاك العالم يشرب معاك مشرب العالم، نباتي ما يدور لا لحم ولا يقول لك انا عيش بسيط، يعني يدور بس يشوف اجواء العالم. حياك الله، يعني حسيب مكانك، لا تتلبك ولا اي شيء، حاك والعب معاهم، اشرح لهم اللي بقلبك وهم يشرحوا لك اللي بقلبهم، قعدوا وانبسطوا والله يهنيكم. السلام عليكم. السلام. مرحبا بيوصل. متى هي؟ متى؟ هلا منقوعة مشان شو اسمه، مشان تصفي من التراب والهي اللي فيها. هلا بحط عليها مي حارة وسكر على كيفك تشرب. هي اختصاص سوري؟ هي صنع البرازيل والارجنتين، بس التغليف تبعها بسوريا بالعالم كامل. متى؟ متى هذا رائد وعرفات هما خوت، وكما بزاف ديال السوريين حتى هما فاش نط الحرب في بلادهم هزوا حوايجهم وشدوا الطريق. بدي اعمل شيء كيف يساعدكم؟ لا يسلم، لا حدا كل شيء. لا كنت كل شيء. انا من سيقوم بغسل الاواني في الاخير. اوكي. ضيف لا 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 اقبل ان اكون ضيف. لا ضيف حطها على الطاولة سخنة من تحت. مسوينه هون بالكم. هذا خبز تنور. خبز تنور. هذا مسوينه هون بالكم. بسم الله. طلعنا من سوريا من الحرب، مو حرب وعندنا خدمة جيش، فاحنا طلعنا انه مشان ما نخدم، مشان ما نقتل حدا يصير حدا برقبتنا بس. جينا لهون لبن ما تهدي ببلدنا، بعدين نرجع بلدنا. نحن لا مستقرين هون ولا بدنا اراضيهم ولا بدنا شيء، احنا بس انه بدنا تهدي سوريا مشان نرجع على سوريا. اي سوري واي شخص انه بيقول لك بس تهدي الحرب ببلدي انا راجع، لانه مو متاقلم على هيك اشياء وما راح يتاقلم على هيك اشياء. وشنو هو الحلم ديالك لما اللي كتحلم به انت؟ انا بحلم انه يكون شو اسمه، مهندس عمارة، فيلا، بيوت، هاي مهندس. هذا حلمي انا اكون، وان شاء الله راح احققه مع الايام. تهندس لنا سوريا الجديدة ان شاء الله. نعمل بيت، نعمر فيلا، نعمر شيء، بس بدها شوية صبر وعزيمة بس. تشتغل على حالك وتظبط حالك. هاد الليله رائد وعرفات خلاو لي البيت ديالهم فاش كيناسوا. ما نقدرش نعبر لكم على الشعور اللي حسيت به فاش قالوها لي. مره اخرى في هاد السفيره كناخذ درس كبير في الضيافه والحب اللي قد يعطيه لك البراني، اكثريه من عند هاد الناس اللي اصلا حتى هما غير لاجئين في هاد البلاد. صديقي تصبح على خير. صباح على خير. لا يا خير. شكرا على الاستضافه وشكرا على كاع هاد. في حدا بيشكر حاله على استضافته ببيته؟ لا ما بقى عندي ما نقول صافي. شكرا.
تصوير. نبيل البيت بيتك هون، مو تخجل من شي، جوعان هاي البراد، عطشان كل شي هاي هون، تمام؟ رائد مشي يشري شي فراخ من المدينه وانا تحركت لذاك السونتر اللي كنت قلت لكم باش نتلاقى مع الناس اللي تما ونشوف اشنو كيديروا. هاد السونتر قادوه واحد المنظمه المانيه في 2016 وهما بالعاني جاو لهاد القنت فين كاين لاجئين باش يديروا لهم بلاصه فين يقدروا يتعلموا شي حرفه جديده اللي تقد تنفعهم في حياتهم الجديده في اوروبا. The situation here, it's a really sad context that just shows that humanity is failing on so many different levels in terms of solidarity and in terms of, you know, basic human rights. But the space we have and the equipment we have and the material we have really allow everybody to, I don't know, to re-enter the world again on a different platform. So, you know, there's tailors coming in here, there's carpenters walking into this space, you know, there's people who are really skilled with lots of different things. And here we just, doesn't matter where you're from, it doesn't matter, you know, what your story is, you just come here to share your skills. And so it's like almost like a playground for adults, which is lovely. You as a woman Yeah. in here in this organization, what is your what you see? Because you know, in the Arabic country or in the African country, we don't have the same view of woman as like here in Europe or in modern country. You know, like woman who is like making stuff. It exists, but it's There's like for sure very different understandings of gender roles, and there's quite a lot of powerful women here in this organization, and you kind of have to prove yourself on a different level. People make it very hard for you, but once you have reached the point of people realizing that you know what you're doing, there is acceptance. I mean, for everybody it's a little bit of a challenge, but it's really usually just a matter of time. We have seen also women here from the camp in the different working areas. It takes some time, but it's possible. love that. Like take some time, but it's possible. Yes. Yeah, nice. And See you then- later. Yes, see you later, love you. فاش كنشوف بلايص بحال هادو فكنتفكر الكلام اللي قلت في الاول وكنقول باللي راه ماشي كلشي مشغول، راه كاين شباب اللي فحالي وفحالك اللي راه كتقاتل كل نهار باش تعاون كاع هذوك اللي جرات عليهم الحرب بسبب هذوك اللي عندهم فلوس. واحسن حاجه عجبتني في هذا البروجي هو انه كاين مغاربه حتى هما دايرين يديهم في هذا الشيء. كدور تلقى مغاربه ولا بد نعطيك واحد الدوره يعني باش تشوف اوكي شنو عندنا. فازي. عندك بلوزيغ اتوليي. اول واحد عندك الكوزينه. الكوزينه نابورت كي ممكن يستعملها. الفكره سي كو الا استعملتيها ماشي كل واحد تطيب لراسو، فاش تطيب لكل شيء. لو زعما يكون في 100 واحد 200 واحد سا شونج غير، خاصك تطيب لكل شيء ومن بعد تنفرقوا الماكله. النجاره هنا عندك زعما الخشب وعندك الفكره هنايا وفي كاع الورشات الاخرين سي كو تجي انت بالفكره تاعك تتقادى، الا قاديتي شي حاجه تاخذها معك على الدار. I'm a carpenter from America. I came here last year just to try to help out, and it was a really great experience, and I met a lot of really good people, and so I came back for 3 months this year, and I'm teaching this certification course to help people kind of get the basics of carpentry, hopefully with the intention of getting a job in it someday. وانت كيفاش لقيتي راسك هنا؟ كنت نقرا في كل كوميرس في فرنسا. وواحد البنت كنت نعرفها هي كانت جات هنايا وكانت مع لي فونداتور تاع لاسو. كانت تعاود لي دائما زعما على شنو تيديروا هنايا، وفينال قلت اجي نجرب، بقيت هنايا دوبي انا. الخلاصه هي اننا ما عمرنا نتسناو الخير من هذوك الكبار، فعلى داك الشيء خاص كل واحد يدير فينا شويه من جهته باش اننا نعتقوا هذا الباطو اللي راكبين فيه كاملين. Guys, see you tomorrow. Bye.
ساليت الدوره ديالي في حبيبي وورك، والصديق حيدر اللي كنت تلاقيت فاش يلا وصلت للكامب عرض عليا باش انني نمشي نبات عنده ديك الليله، وصيفط ليا رشيد باش يديني لعنده حيت هما كاريين بجوج. ودابا راه وصلت ديك اللقطه اللي ما كتحملوهاش، اللي هي انني غنقول لكم باللي هادشي كامل غادي نعاودو لكم في الحلقه الجايه، حيت الحلقه الجايه غادي تكون عامره مقصوص، حيت غادي نمشي عند حيدر ورشيد وغنطيب لهم احسن جميله في العالم. ونيت في الحلقه الجايه غادي نرجع لحبيبي وورك باش انني نطيب لهم احسن جميله حتى هما ونعاونهم شويه في داكشي اللي كيديروا. المهم تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الحلقه الجايه. السلام عليكم.